ها انت تمام ولا لسه؟ لا مش تمام، يعني مقلقه جدا وبعدين انا رجعت عليه مليون مره. معلش طب ممكن تراجع عليه تاني واحده واحده كده؟ كلام كتير قوي حسام، حاسه ان انا تايهه. نور مش انت يعني اللي بتقول؟ طب راجع عليه بس انا بشوف الكاميرات. تمام ماشي. مساء الفل ياسين، كويس انت جيت. ممكن تراجع مع نور بس المشهد الاخير عشان هي قلقانه منه. انا ازيك يا نور؟ ازيك ياسين؟ عامل ايه؟ انا مش فاهمه اخرة الملقعه دي ايه؟ وانت مش واخد بالك؟ واخد بالي من ايه؟ نور وياسين غرام وانتقام. يا حبيبتي انا مش عاوزاكي في حياتي لا بالخير ولا بالشر، هو انا كلامي مش مفهوم؟ انا اسفه، انا غلطت وبعتذر لك. لا خلاص الموضوع خلص، كفايه بقى المشاكل اللي انت عملتيها لي في حياتي. عرفت ان ما كانش ليا ذنب. بص انا عارف ان انا غلطان ومستهتر وما كنتش قد المسؤوليه، بس ممكن تديني فرصه تانية؟ دي مش اول مره تقول كده. اوعدك ان ده هتبقى اخر مره. انا عايز اكمل اللي باقي من حياتي معاكي. موافقه؟